هل يا ترى ممكن أكون شخص مش مشهور ومش نجم أو ستار لكن أكون مؤثر؟ إزاي أقدر أكون مؤثر في الواقع اللي حواليا؟ بحب شخصية رائعة، واحد كان اسمه برنابا معنى اسمه ابن الوعظ. بس الغريب إنك لا تقرأ البرنابا وعظة ولا تشوف له خدمة. بس الراجل ده كان بيشتغل دايما من الظل، من الصف الثاني. في يوم من الأيام لقي واحد اسمه شاول الطرسوسي اللي غير اسمه وبقي بولس. قال له أنا أختار إن أنا أقف في ظهرك وأدعمك لحد ما ربنا يفتح لك البيبان ويستخدمك. خد شاول من إيده وقدمه للكنيسة، وبدأ بولس الرسول يتعرف. حقيقة برنابا ده شخص موجود في كل كنيسة، موجود في كل مكان، وأنا بسميه المشجع غير الظاهر. المشجع اللي يعرف يعمل أبطال مش عشان هو يظهر ويبقى نجم وستار وياخد العينين. في الحقيقة بيختار ان هو يكون خفي لكن بيدعم. ممكن يبقى أب بيعيش بأمانة في بيته، بيربي أولاده بطريقة إيمانية صحيحة، ده مؤثر في ملكوت الله. أم تكون بتعمل لأولادها أكل بحب وتغرس فيهم الأمانة، دي مؤثرة في ملكوت الله. ممكن يكون أنا بعمل عمل صغير وأمين فيه، وأفاجأ إن وأنا بعمل العمل الصغير وأنا أمين فيه عينين ربنا بتبحث عليا عشان الله يستخدمني في العالم. تقول لي زي مين؟ زي جدعون بيخبط شوية حنطة لإخواته، المسيح يجي له شخصيا يقول له الرب معك يا جبار البأس. أليشع بيحرث الأرض، الرب يجي ويختار عشان يكمل مسيرة مكان إيليا. أليشع ده كان فلاح بسيط بس كان أمين في عمله. الرعاة وهم سهرانين على الرعية بتاعتهم بالليل، رعاة متبدين قاعدين كده في الطل وسهرانين لحماية الرعية، يجي الملائكة ويبشروهم. ولد صغير 17 سنة بيرعى شوية غنم لباباه، بعدين هجم عليه أسد ودب. الطبيعي ان هو يسيبهم ويجري، والجري نص الجدعنة. أجري ازاي؟ ده بابا سايب للغنمات دول أمانة. يقول ان انا قمت على الأسد، الكلمة دي بتدوبني بقى، وأنقذتها من فيه. من فيه يعني رحت مطلعها من بقه، يعني فتحت الفك اللي فوق والفك اللي تحت من بين أنيابه وأنقذت الشاة. السما بتبص من فوق. قال لك الولد اللي يعرض نفسه عشان غنماية للخطر هو ده اللي يرعى شعبي. الرب يسوع شخصيا كان بيحب مرات كتير يسيب المدن ويروح للقرى، وكتير من المعجزات عملها الرب يسوع. كان يقول للناس كده لا تقولوا لأحد، ومرات كتير كانت تبقى المعجزة كاملة ويقول له اذهب أري نفسك للكاهن. الرب يسوع ما كانش بيحب الزيطة والزحمة، لكن كان بيحب يعمل أمور حقيقية حتى وإن كانت خفية. وأنا بعمل عمل ربنا في الخفاء الصغير ده، في عينين بتراقبني فوق. وأنا بعمل عمل ربنا بأمانة، ربنا مقدر كل حاجة. ممكن ما تكونش على الساحة والمسرح الكبير اللي حوالينا. لما نروح السماء هنتفاجئ بثلاث حاجات: إنه في ناس كانوا مشاهير قوي قوي وتوقعنا نراهم في الصفوف الأولى ولم نجدهم. وفي ناس كانوا بسطة حوالينا وما كانش ليهم حس ولا صوت، هتلاقيهم مكللين أمام كرسي المسيح. بس الأمر الثالث اللي هيثير إعجابي وتعجبي أنني بالنعمة وصلت إلى السماء. ممكن تكون خدمتك خفية، محدش بيسقف لك، بس السماء مقدراها، وقدام كرسي المسيح كل حاجة هتبان على حقيقتها. زي ما الأرض فيها تصوير، السماء كمان فيها تصوير، أوديو فيديو، كل حاجة متسجلة هناك. مفيش حاجة تخفى عن الآب السماوي، واللي الأرض مش بتعرف تكافئ عليه السماء هتكافئ عليه. ممكن تكون عملك خفي وخدمتك خفية وصغيرة بس بأمانة، بس ربنا هيقدر يكافئك على كل خفي بس حقيقي ومصدره محبتك لربنا. الرب معاك وكمل حتى لو خدمتك خفية.